ظليت ساعتين افتر، مو تيهت على التليفون. هسه مش قال ابو ساره خالد، انا بخدمتك. لا استغفر الله، انا بخدمتك. لا استغفر الله، انت عزيز. عز غالي. اخو انت. هاي 10 لك. لا 10 منك اللي غاتي التدريب. مو قلت لك راح اتشمل، مو قلت لك راح اتشمل. انا قلت لك راح اتشمل. لا احنا زلمة اثنين. انا بخدمتك. لا اثنين. انا بخدمتك. خادم الحسين. ما عبر بعده؟ ابو امير. بعد هسه يعبر. ما عبر بعده؟ ابو امير بلا زحمة عليكم، بلا زحمة عليكم. السلام عليكم. احنا والله نشكر عمامنا، والله العظيم انا اقول عمامنا. الله يعزك. العلاقة عتاب خصوصا ويا الشيخ رياض بن حاتم. الله يحفظك، الله يحفظك. الله الشيخ لو اخونا 24 ساعة ان شاء الله، ان شاء الله ذولا ولد عمه كلهم مش قاعدين، كلهم رياض. نعم والله. امير علينا حتى الى ثايه والى صيت يمه. الله خدمتك ابو علي. احنا عندنا خصوصية للامام البيت كل ديوان، كل ديوان، ويعرفون اللي ينظرون ويانا، يعرفوني انا عندي خصوصية الامام المهدي وبكل ديوان. ابو ناصر يعرف، عافية ابو علي. وابو امير انت معدل. الله يحفظك. انا بالعباس وشفت امامك ابو امير سعدون جماعة كثير قالوا سلمنا عليه. بخدمتك. بالعباس. بخدمتك. رحم الله وجهكم الوقوف للامام المهدي. لان خصوصية بالديوان حزب الاحسان. عجل فرج وسهل اللهم مخرجك. سيف رحم الله والديك. لا تتبع شيخ. لا خدمتك. عندك مقولة؟ عندك مقولة. يا هلال الغبت كم دوب تطول مدة غيابك؟ تهل يمتى وتشد الغيم، يمتى تشقق حجابك؟ نطرنا شقد ليالي طوال، يا ساعة تعود تضوي احبابك. الك ثارات كثرة هواي، سروا على المكشوفة، الك دم فيض المحراب، كأنك رايد تعوفه، الك ضلع انكسر بالباب، اقعد جبرة وشوفه، ومر لكربلاء وحسين، اقعد عمر طفوفه، وبعد جنب البطل عباس، اقعد وعدل شفوفه، لعب الصهيون بالعالم لعب، يا ريتك تشوفه، ترف رايتهم على القاع، رايتك يا مولاي يمتى تظل ملفوفه. اللهم صل على محمد وآل محمد. اهلا وسهلا. افلحت ابو علي. افلح ونجا من صلى على محمد وال محمد. سولف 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 سولف، انا خدمتك. سولف سولف سولف. حماك الله متكلم حج هادي المياح. اهلا وسهلا. اهلا. منسب البور مدينة الجوادين. اهلا وسهلا. احنا منقولين ست عشائر شيوخه وجهاء، ست عشائر جايين من سبع البور. حياكم الله الف هلا. اخواننا العبيد ما ذكرونا، ذكروا بس اهل الكاظمية. هسه احنا نزعل عليهم، نزعل عليهم ما طيحنا. ما تزعل ما تزعل. والله حقه. انا ابو ناصر موجود هنا. حياك الله والف هلا بيك انت وكل الجاي وياك وسيد جبار، والله ما يصير الا اللي يرضيك ويرضي كل المجتمع. الله يعزك، الله يعزك. افلح من صلى على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. قال ابو علي والله انت يعني حكيت حق الله، بس الشيخ ابو امير كرر اكثر من مرة المنقولين منو؟ انا رجال عبيدي ناغلين ناس مو من حقي اسولف، بس هسه احترق قلبي يعني هم ربعي واهلي وعمامي وخوالي سبع البور فعلا ما حد ذكرهم. لا برد هذا واحد. الله يبارك فيك. وقبل هذا احنا بيوم عاشور، 11 عشيره، بيوم عاشور، بيوم الحسين، الشيخ ابو احمد الزيدي ابو محمد الا برد قلبي. قاعد موجودين كل. تفضل تفضل. انا بخدمتك، تعال جيب الراية. ابو علي ما قلنا ابو علي، ابو علي، ابو علي حبيب حبيب ابو خالد، انا بخدمتك انت وكل هالجايه وياك، بس اقول لك شغله صغيرة لا تزعل مني. عبد والله اللي اريده اخذه. ايوه هذا انا حقك. هن ظلن 30 احكيها بالعدل، وانا بخدمتكم، واعتقد الله سبحانه عز وجل راضي علي، وهز الملك بارك ابو حسين راضي علي. الله راضي عليك، والله يشهد الله راضي عليك. خالي قلت لك انا خلي تصير هاي القعدة فد شغله نموذجيه. الله يحفظك ابو مصطفى. ابو ناصر نوبات يسولف وياي يقول لي ليش انت نوبات عصبي وحامي؟ اقول له مو بيدي، كل انسان وطبعه. بس من تجي وجوه تبرد. تفرق. قال ابو حسين انا بخدمتك. انا بخدمتك خالد. اللي وياك فرحه وسره والقلب. الله يبارك فيك. الله يحفظكم. انا ناوي اطلب منك غير مطلب، بس من شفت ابن عمي ابو علاء الفوادي ها انا ابن عمك ما اعوفك ولا افوتك. عافية. لا ودعتك. ابد ما افوتك وما اخليك حتى تسولف. والله من عدى بجدامه باب الستر طاحن من عندي راح. بارك الله بيك. الله يحفظك. الله يحفظك. خالي يا ابو حسين. شد رايتك عن 20. شدها. شدها، شد رايتك عن 20 خالي. ما اريد اسولف بعد. انا قلت لكم شو يطلبون عمامي نفذوا لهم. ابو مصطفى، ابو مصطفى سهمك الراحة وعلي. انا بخدمتك. هاي الراية شدت على رضا عمامي عتاب. انا بخدمتك. انا بخدمتك. ويا ابو هاي الراية تاج راسي. ابو امير. ابو محمد بخدمتك. انا بخدمتك بخدمتك، بس اذكر بخدمتك مال السحور يمك اللي بثلاثة انت بخدمتك انت وابن غرقان ذكروها. قلت لك بخدمتك. من سهمك العربية الراحة. اللي جاي اذكروها. سهمك الراحة. مال السحور لك الواد انت معدل والله. بخدمتك. تعبت. شو انا ليش اقول لك؟ كلك بركة. الله يحفظك. وجوهكم هواي غيرت من عندي، واخص لا حد يزعل مني. لا حد يزعل مني، اخص ابن عمي. اللي انت مرتاحين وانا وياك وانا رجال. انا على راسي. بخدمتك. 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 ابو حسين اخوي انت من شديت الراية راضي؟ طبعا راضي. انا من قدمت عليكم راضي. الله يحفظك. الله يحفظك. ابو علي اقعد. لا لا مو بروح ابوك اقعد. انا لا لا اقعد اقعد. لا لا بروح ابوك اقعد بروح ابوك. سيدنا. سريح الغالي. اللهم صل على محمد وآل محمد. خالي تاج راسي استريحوا لله. هسه انا اقدر اريحكم بعد. استريح سيدنا. استريح خالي استريح. استريحوا غاتي. سيدنا شدت الراية على 20. انا بخدمتك. اطبرها. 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 اطبرها سيدنا. شوف شو لك اطبرها. لا توقفوا. خدمتك. لا قلنا الوفا وطال الوفا انجاب وحشينا على العبا والفضل والجود. ترى العباس كرها وقفل الباب. هاي الراية هي وصلت، لكن من تنشد وتنحل يقول له حاس هذا العباس تلاقى به الحرامية. خدمتك. مش ان شاء الله. وحشينا على الوفا والعبا والوفا والجود. ترى العباس كرها وقفل الباب وترك باب الإبا والفضل مسدود، لأن ما تنذكر طيبات الأطياب إلا وقمر هاشم راعي الزود. اللهم صل على محمد وآل محمد. لما قال والله إن قطعتم يميني إني أحامي أبدا عن ديني. عندك الحشيد وبهالتراب. خالي سيدنا وجهتك كلهم محفوظين وجلالة الله. ليش أحلها؟ حلها بنا اطبرها. طبرة العباس اللي انت سولفت بيه. ورحم الله يقرأ سورة الفاتحة. اللهم صل لا تنسى الحشيد ولا تنسى آل محمد. أحسن يا رب. عندك شيخ عماد ولو شيخ عماد. انا خدمت عندنا علم احنا. الله يسلمك شيخ عماد ابو حسين علم وحلال المشاكل في انا بخدمتك خالد جايب وياك. خدمتك خادم الحسين جايب وياك. كل البركة جايبه ان شاء الله. شو تريد بخدمتك؟ انا بس اريد اعرف الجايب وياك خالد. جايب 5 ملايين. 5 ملايين. وفيت وكفيت. خدمتك انا. خالد قد ظلت؟ 10. قال هاي 10 موقوفة. احسنت احسنت احسنت. نعم منك. انا بخدمتك. انا اكرمتك. هذا مو بس رايي. راي عمامي. عبرت ابو علاء، عبرت. عبرنا عبرنا عبرنا. حيدر علي ودمع العين، ابن حيدر علي ودمع العين، ويا الكفل زين بيوم دار البين. لجل حسين لجل الدين ضحى بروحه والشفين، كل هذا ورفض ينشال، خاف من فكرة تقول له يا عم الماي وين. وقف واستانس العباس دمام الحرب من دك، رفع سيفه وصاح انا قمر عدنان، الميدان ما صدق. راح الخبر وصل لابن زياد، هبط راسه ودنك، قال لهم والله اريد ابو عباس حتى ملك الموت ما يلحق. وزينب هذا نخشوم الزلمه، لو طبع عباس صفيها، لو طبع عباس صفيها، لو طبع عباس صفيها، لو طبع عباس. الله والدينا، الله والديك. استريح خالي، استريح خالي، استريح خالي، خالي الله يحفظك. غاتي راسي. انا ما عندي شيء. اعطوه مجال، اعطوه مجال، اعطوني مجال، اصبروا، اعطوه مجال. مجال. محمد، ابو محمد، ابو محمد، ابو محمد. المن خالي، خالد خذ راحتك، سهمك براحتك خالد، خدمتك. خيرنا ابو خدمتك. ابو محمد، ابو محمد. كل انسان من ابو محمد بالك يمي انا على الفوالي يحكي. والنعم خالد، والنعم. كل انسان خير منقول من وصلت الامور الى تفتت القضيه انهاها، حتى اذا ما مذكور يطيب خاطر. اكيد. لان هو جاي منقول يريد يخلص قضيه. هو سحل القضيه. يريد يخلص قضيه ما يزعل. السهو صار عندي ما اجيب الطاريه. هو ابو امير حل الموضوع كله خالد. فهسه الخير، الخير اللي انا اعرفهم طاب خاطر شتتوها خلاص. اللهم صل على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. بدون زحمه عليك عمي، بدون زحمه عليك. الرايه بابا. ابو الدشداشه البيض الشايب الطيب، بدون زحمه عليك، شيل ايدك. ابو محمد رحم الله والديك. عمامي خوالي بدون زحمه عليك، ابو الدشداشه البيض قليل، شيل ايدك. شيل ايدك. اربعة اربعة عند ابو الدشداشه البيض الولد الشاب. الحمد لله والشكر. نزل ايدك حبيبي، نزل قلبي ايدك فدوى للوجه. خادمكم موسى سلطان عبيس العيساوي، جده حجي وحيد العفو. الله يعطيك طول العمر. ايدك طيب، الله يرحمه. عمي العبود حفظك. ايدك طيب. كلها دا اشوفها بنادق، وكلها دا اشوفها سلاح. ما اعتقد عتاب محتاجين لسلاح. كلكم سلاح، وبارك الله بيك شيخنا، وبارك الله بالسامع، وجزاكم الله خير. انا خدمتك. نعم تفضل ابو امير، احنا طيبت الديوان ونشكرك، بس كمل قبل ما اي خالي. انا احنا خالي ما مشمعين كيسنا، امتاني منك انا مبلغ او امتاني منك فلوس بقد ما هو معنويه، ورد اعتبار البتي واخذ حق ابني. انتم كلكم زلم وكلكم ناس معدله وتعرفون شلون توجعون وشلون تاذون. اليوم عندك باكر عندي، واليوم عندي وباكر عندك، هذا حال الدنيا وهذا الطريق. بس البت لما تسمع امامها ما ماخذين حقها نصغر بنظرها. هسه انا صغر بنظرها ما صغرت مو مشكله، بس المهم عندي الزلم اني. هاي الجاي اكبر حق ابو امير. ابو مصطفى ضربت كل شيء انتم. الله يحفظك خالي. انا وقفت لك العشره. ان شاء الله طاب خاطركم بيها. بس خالي اذا انعادت هاي الكره بدون فصل وبدون عطوه وبدون مشيه، تعطيني 40 وتعطيني سياق البيت حاضر وغايب اذا تكررت. خدمتك. سمعتوا عمي الناس المنقوله؟ 10 وقفت لك اياها. اذا تكرر الاعتداء على بنتي تضربها في 4 وتجيب لي اياها من المغرب. لا دز لك ناس تقاومك ولا دز ناس تاخذ عطوه. هاك عمي ال40 مالتك روح اكتب بالمحكمه، اعطيني حاضره وغايبه واروح الله ومحمد وعليك ما عندي شو وياك. موافق عمي عليها؟ انا بخدمتكم سيدنا. تاج راسي. سلامة راسك الله يحفظك. تبيش حاله شي حاشيه يقول له السلام عليكم. خالي انا عندي اعتبارات لهذا المبدا ويدري شوف انا ما اجاوبك. ابو مصطفى انا ما اجاوبك، راح هو يجاوبك. ارجو من راح هو يجاوبك. ارجو.